العيد. واش نقول لكم، هي قهوة تاع صباح، voilà، شوية حلوه، voilà. انا في la semaine و la semaine الناس كاع خدامين، ما نطيحش القهوة تاني تاع، voilà، الناس كاع خدامه، نعيدو وحدنا، هذا ما كان. هذه هي العيد تاع فرنسا، نشربو قهوة ونتقابلوا la télé والتليفون، اللي يعيط لنا واللي نعيطوا له، ونتغافروا في التليفون، le virtuel، on vit dans le virtuel. الخير، واش راكم؟ واش راكم مع الصحة؟ واش راكم مع هذا العيد؟ عيد مبارك. هذه غيبة، ما تشايفناش بزاف هذا رمضان، parce que voilà، قلتي vaut mieux نشد فمي. شفت واحد les vidéos خلعوني، كنت حابة نهضر وانا على بالكم فمي ماشي ليا، بصح bon، مع رمضان je préférais ن concentrer معاك ما نقولوا الحسنات والصلاة ومنا، قلت ايا الواحد يشد فمو le plus. voilà، خلونا بهذاك الشيء، راهو راح رمضان والحمد لله، ونعاودو نولوا لعوايدنا وندير لكم des sujets، des thèmes. Donc j'ai préféré رمضان ما كانش عندي بزاف le temps، donc je voulais le consacrer كما يقولوا للعباده. ان شاء الله ربي يتقبل علينا هذا رمضان هذا، هو راح علينا يجري، كما جا كما راح. نقول لكم صحة عيدكم، عيدكم مبارك، ان شاء الله تعيدوا وتزيدوا ان شاء الله في حياتكم، في حياة ولادكم، في حياة ماليكم، في حياة فاميلتكم. Voilà، ان شاء الله كل عام يصيبنا بخير وعلى خير، بالصحة والهنا، هذا هو الصح. ونقول لكم من هذا المنبر نسلم على يما، نسلم على خالتي، نسلم على بنات عمتي، بنات خالتي، la famille ديالي، جيراني لما يشوفوا فيا، نسلم عليكم كامل، توحشتكم بزاف. نقول لكم صحة عيدكم، وان شاء الله ربي يلاقينا voilà بالصحة والعافية ان شاء الله، وان شاء الله نعيدو كيف كيف، ان شاء الله ربي يلاقينا. Voilà، هذا واش نطلبوا الصحة بزاف. هذه هي، راني صورت لكم قهوة تاعي تاع العيد، اليوم الثاني العيد، قلت ندير لكم هاد la vidéo نبوستيها في ال deuxième jour. ما خرجتش، يعني ما كانش حاجة نوريها لكم في فرنسا تاع العيد، parce que malgré حنا بزاف communauté كبيره، c'est vrai effectivement، mais بصح مازال ما عندناش الحقوق تانيت. او ربي تعبكم، نهضر نقول لكم direct، حنايا les musulmans ماشي متضامنين بزاف، هذا هو ال défaut ديالنا. Voilà، mais on se bat pas pour nos droits، ومن هذا ما كان تصيبو كل واحد ساكت، يقول لك انا je me كي شغل ils se sentent pas concernés. Voilà، donc jusqu'à maintenant حنا ما عندناش الحقوق تاعنا باش ناخذوا كما نقول لك ن demander au moins كما نقولوا jour de repos تاع العيد، نبينوا العيد. Donc en tous les cas، en attendant، انا نقول لكم كاع اللي راهم ناس الغربه، الا شفتوا فيا نقول لكم صحة عيدكم اولا، ونقول لكم ما تغبنوش روحكم. Voilà، كاين بزاف تقول لك راني وحدي ومنا، راني قلت لكم راني شربت قهوة وحدي، mais ça veut pas dire je suis malheureuse. نحمد ربي ونشكرو، عندي des années وانا في الغربه، والفت هاد le rythme. ودركا même كي نهضر مع في الجزائر مع la famille تاعي، يقولوا لي كاين عباد في الجزائر راهم عايشين كتر، يعني pire علينا حنايا، هذا ما يطلع على هذا، الدنيا تبدلت، تاخر الزمان. وكاين ناس يقولوا لك الدنيا تبدلت، هي الدنيا ما تبدلتش، وما العباد اللي تبدلوا. حنا في وقتنا كي كنا صغار كانت البركه، كانوا مالينا دايرين البركه، وكاين دايرين الهمه والشان الحوايج. والعيد هدايا كنا واش كان بالقليل كنا نفرحوا، كانوا يفرحونا، نوضوا هذيك الحنة تخرج الدبوز هذيك، يديروا لنا التشوالق في اليدين، نوضوا مع الصباح، الصيكان، شكون ما عندهاش الصاك، نخرجوا للزنقه، اللي طالع صحة عيدك، اللي حابط صحة عيدك، الجيران طبطبوا عليهم صحة عيدكم، واش بالبركة ب10 دورو هذاك الوقت، ولا عارفه نسيت انا الدراهم، الدينار 20 دورو ولا غير بياسه بياسه بياسه، ونطمو تشناتشن وفرحانين. حنا الدراري تاع العيد زمان كنا يعني اللي طم تشناتشن بزاف فرحانه، وبعد ندوهم نروحو نشرو نتقاسموا مع خاوتنا. كانت voilà، كان مالينا رباونا على يعني تتقاسمي، هذا يمد لهذا، الصغير يمد الكبير يمد للصغير et cetera، ونتقاسموا بيناتنا والجيران ويجونا الفاميليا. وكانت يمانا ما كان هذاك الوقت كاع الناس عايشين كيف كيف، كان بالقليل شوية فارينه شوية سكر، ينوضوا يخلطوا شوية، voilà، شوية حلوة ومنا. Donc كانت البركة وكان الخير، voilà، بالقليل. دركا الناس se plaignent، mais هما اللي يحبوا يجيبوا لعمرهم هذاك الشيء ماشي bon. انايا بناتي كبروا، mais كي كانوا صغار يشهدوا عليا الجيراني. كنت ندير هذوك الاجواء، كانت بنتي نفرحها، كنت نصرف دراهم، كنت نحب الجيران، الدراري يجوا نبدلهم بياسات هكذا صغار، نحب بناتي يفرحوهم، نروح الجيران نتغافروا منا. دوك انا ولادي راهم كبروا وانا راني بديت نكبر، عندي ولادي كما نقولوا، voilà الحمد لله ربي ما خلانيش، عييت مع ولادي، هذاك واش كتب ربي. ندير لهم quand même tant que راهي الصحه، ندير ال possible نوري لولادي باش نخلي لهم التقاليد. لازم انا je suis pas spécialiste في الكاطو منا، بصح نسيف على عمري ما معيانه والله ما رقدت كامله. كنت تشوفوا عينيا ça a pris un coup، voilà راهم راحوا فيها. et pourtant je suis pas quelqu'un اللي عندي، ما عنديش les rides بزاف، j'ai pas de rides et tout، mais عينيا راهم fatigués. يعني هاد رمضان هذا يعياني بزاف انا، surtout niveau du sommeil ما كنتش نرقد بزاف. donc voilà، donc درت ديري les efforts نوت، كما نقولوا كور وعلي وعطي العور، voilà نحب هاد الكلمة parce que voilà ça passe ou ça casse. donc شوية دير الفال بنتي نسيف عليها ما معياني، نوضي منا، نوضي نشرو، نوضي préparer، ونوضي نخدمو شوية الشغل، نوضي. voilà راني درت la couleur شعري، راكم شفتوني اليوم شعري متلوق. bon، revenons à mes cheveux. دركا واش نقول لكم، راني شوية فرحانه. pourquoi؟ parce que الحمد لله les plaques اللي عندي راهم بداو ça commence à guérir. c'est pas encore du top parce que la couleur même درتها mais ما راهيش au top au top. راكم تشوفوا la différence de couleur، كاين وين كاين الشعر الابيض c'est un peu plus clair، وين شعري كحل c'est un peu plus foncé، mais معليش، l'essentiel كما نقولوا العيد هذا ما كما نقولوا واحد ينقي، واحد يدوش، واحد يسقم روحو le minimum. voilà، même وحدك même سقمي لعمرك minimum. هذا اليوم deuxième jour تاع العيد، même premier jour راني وحدي، تنوضي تدوشي، تنوضي تنقي شوية voilà لعمرك، voilà ديري البركه، ان شاء الله الملائكة يدخلوا للدار، يدخلوا لك voilà les ondes الملاح. voilà، il faut attirer les bonnes ondes pour que tu aies une aura qui est agréable وتحسي روحك مليحه. voilà، alors شعري هذايا اللي طلقته اليوم، pourquoi je vais vous parler؟ اللي يسكنوا في l'Île-de-France et tout ça، اللي قدامي كاين واحد le magasin اسمه Stokomani، il est partout un petit peu، يبيع واحد la couleur كون تشوفوا صبتها naturelle، ما فيهاش ال produit chimique، ما فيها l'ammoniaque، ما فيها والو. كاينين des couleurs naturelles mais يحرقوا شويه، فيهم un petit peu de produit. هذه هي c'est la marque Schwarzkopf في Stokomani، روحوا، c'est naturel. نوريها لكم la prochaine fois، ندير لكم vidéo spéciale pour les soins de cheveux. يعني الحمد لله صبتها، وكون نقول لكم les prix ما تامنوش، c'est pas cher du tout. شريتها ب 3 euros et quelques، قولي 4 euros à peu près، c'est vraiment rien du tout، parce que حنا la couleur كي تشريها في magasin هنايا s'il faut compter entre les 9 euros à 13 euros la couleur، mais هذه t'imaginez 4 اورو، يعني tu peux faire les couleurs tout le temps. اللي ما عندهاش problème تاع يعني تاع الشعر وتاع الجدره تاع كيفاش يقولوا le crâne، voilà la peau تاع الراس. bon، انا مع la ménopause، tout ça، les femmes qui sont ménopause، y a la sécheresse تاع الشعر et tout ça، donc عندنا les plaques، donc on peut pas faire tout le temps tout le temps la couleur. donc هذه مليحة اللي يحبوا les femmes les comme moi et tout ça، pour éviter l'ammoniaque et tout ça، tu peux la trouver. الحمد لله هاني صبتها درتها، je suis contente. voilà un petit peu شوية شوية نسقو هكذا في العيد، تشوفوني autrement. d'habitude toujours j'attache mes cheveux. voilà، bon، j'ai pas été encore chez le coiffeur، voilà نهار نكون نحس روحي bien، j'ai pas، parce que نخاف les couleurs تاع les professionnels تاع les coiffeurs، les produits et cetera. bon، الموضوع تاعنا اليوم ماشي في l'esthétique، الموضوع تاعنا رانا في العيد. جيت نقول لكم voilà في la vidéo نوري لكم المحتويات، حبيت نديرها لكم نبوستيها اليوم باش تشوفوا الاخر الايامات تاع رمضان وكيفاش جوزناهم، préparatifs et cetera، وكيفاش عيطت عند بنتي في ليلة العيد، parce que هما خدامين في la semaine. donc حنايا كي اذن le dernier jour تاع رمضان انا رحت عند بنتي، وتشوفوا الاجواء تماك، تعشينا وجوزنا العيد كيف كيف. وديت وليد بنتي parce que راهم الدراري في فرنسا en vacances، عندهم une semaine، donc bonnes vacances كامل اللي راهم في les vacances، profitez في la semaine تاعكم هادية، parce que السمانه اللي فاتت كانت رمضان، الدراري مساكن دق خاطرهم، ما قدرنا نديرو لهم والو، قعدت لهم هاد la semaine. j'espère qu'ils vont profiter، profitez مع ولادكم et cetera. donc جبت وليد بنتي نايا البارح، بات عندي، شريت له الحوايج، لبست له، جوزنا كيف كيف العيد un petit peu tout ça. وهاد السمانه يروح عند مانو تديه باش يريح هو شوية تاني من la crèche، وانا نريح شوية parce que انا العام كامل انا نجيبو، je m'occupe de lui le soir وهادي. وعطاتني بنتي سمانه تاع repos باش نريح شوية على رمضان هدايا، نقعد على راسي. mais bon، كي نتوحشو نجيبو quand même. هو ما يصبرش عليا وانا ما نصبرش عليه، من نهار زاد ووالف عندي وانا مربياتو. voilà، donc نقول لكم خليكم على فيديو هذه، نسلم عليكم ونقول لكم partagez les vidéos اللي عجبوكم باش نزيد لكم محتويات، voilà، et puis les sujets psychologiques et cetera نديروهم prochainement، parce que خلاص رمضان، دوك ندير لكم les sujets، نهضروا على مواضيع بزاف. voilà، نقول لكم عيد مبارك تاني وعيد سعيد، وكل عام تعيدوا بصحة ولهنا. البارح مع العشية رحنا، voilà واش قلت لكم، وصحاب فرنسا واللي في الغربه، voilà، ما تقولوش رانا وحدنا. ال message نعطيه لكم: خرجوا ولادكم، فرحوهم، دوهم، كاين des restaurants، راهي la foire du trône en ce moment، دوهم يديروا les manèges. انا يا زماني، la génération تاعي، كنا بالدراهم هذوك نطموهم تاع العيد، كنا هذاك الوقت ما نشوفوا تشوفوا في باب الواد كانوا يديروا لنا tamponnage، كان شغل la foire du trône، donc قدام البوسطه القديمة في les 3 horloges، 3 horloges، c'est ça؟ Non، ماشي 3 horloges، جاي قدام l'arrêt de bus طلع Notre-Dame d'Afrique. voilà، في البوسطه القديمة كانوا تما كيديروا des tamponnages، les voitures تاع tamponnage، ال manège. اللي شفاو عليهم يقولوا لي في ال commentaire، اللي يسكنوا تماك في باب الواد ولا في Saint-Eugène ولا. ايوا كنا نحبطوا في العيد تماك، نديروا tamponnage، نشرو la glace، نشرو البابل، نشرو هذيك اللي باش تشوفوا عليها les jouets ومنا. donc ولادكم هنا في فرنسا كيف كيف، ما تسناوش العيد يجي عندكم، نتوما اللي روحوا لعندو، نتوما اللي ديروا العيد، نتوما اللي تفرحوا ولادكم، خرجوهم. كاين beaucoup de choses en France، donc ne me dites pas qu'il y a rien. روحوا دو ولادكم، شروهم les jouets، يعطوا لهم الدراهم تاع العيد، ولفوا لهم باش ما كي يكبروا ويعودوا ياخذوا هذوك العادات لولادهم، parce que de pire en pire ولادنا اللي ساكنين في الغربة ما يعرفوش التقاليد، ما يعرفوش، donc وما كاش العياد. donc كما نتوما ما تولفوا لهمش، واش راح يصرى لهم plus tard نهار يكبروا ويديروا ديار ديالهم؟ لازم يغارديو هذيك les traditions. نتوما اللي تعلموا لهم، نتوما اللي تدخلوا لهم في قلبهم الحب تاع العيد، وديروا des décorations في الدار، pourquoi pas، et cetera. واللي ما تقدرش في la semaine، انا bonne في الدار ماشي خدامه، donc je peux rester un petit peu نحس شوية العيد. واللي خدامه، الله غالب ما تقدرش، وكان ال week-end، c'est pas un problème، او جاي ال week-end، فرحي، ديري العيد لولادك وعرضيهم et tout ça. voilà، ما نكثرش عليكم، انا بلبل بزاف. خليكم تشوفوا les derniers moments تاع الاجواء رمضان والعيد et cetera. نقول لكم bye bye، وتبعوا la vidéo، ne partagez وديروا les j'aime وديروا commentaire. ايا à la suite. Mais je suis bête. فطوركم، faites quoi là؟ Sarah, voilà. Elle est là, elle part de Malion et les vacances. Oui. Donc voilà, elle est venue manger avec sa copine. Elles ont préparé les boureks, la salade, merguez, gratin, voilà. Sarah a mis des boissons. Il y a du pain, on a fait un gâteau, on ne sait pas s'il est bon, voilà. Ouais. Voilà, صحة فطوركم à tous, vous dites. صحة فطوركم، صحة فطوركم Sarah. Là, pour les filles qui veulent acheter magasin Alibaba, il y a tous les accessoires pour faire des gâteaux. Je cherchais il y a longtemps. J'ai pas pu trouver. Et puis maintenant, il y a tout ce qu'il faut. Vous voyez, c'est sympa. Des assiettes pour l'Aïd. Vous avez des serviettes pour l'Aïd, pour décorer la table. Vous voyez, même les verres là. Les verres. عيد مبارك, c'est sympa. Il y a des moules. Alors les moules, vous avez de tout. Vous voyez, toutes les formes. Les accessoires, tout. Vous trouvez de tout en fait. Étiquettes, les tableaux. C'est pas grave. Des fois, on cherchait ça, je ne trouvais pas où c'était. Je suis contente de trouver là les accessoires. Vous voyez, alors je ne suis pas au top là de savoir pour vous expliquer, mais je vous montre. Voilà, et vous saurez ce que c'est. Hein. Ça, c'est pour le مقروط, je pense. Voilà. Après, moi, je vais vous montrer ce que j'ai acheté pour moi. Par contre, là, il y a de toutes les formes. Hein. Vous voyez. Voilà, les plateaux. C'est un magasin. Il y a de tout. Je vous montre. Des boîtes. Ils vendent aussi de la vaisselle. Voilà, vous voyez, c'est un grand magasin. Il y a des services, des assiettes. Vous voyez, vous trouvez que les caissettes pour les gâteaux. Je sais même pas si je vais prendre ça. Ils sont grands, voilà. Il y a des services pour le thé, des plateaux. Voilà, je vous montre en même temps, je regarde avec vous. Voilà. Qui c'est des services, vous voyez, de tout. L'huile, regardez le prix, il est à combien en France? شحال ولا الزيت؟ هاوليك 5,49 € الريتله. هايليك. Vive Macron. Voilà. La taille. C'est un magasin, regardez. CB كل عجب. Voilà. نشري هادوما c'est complet. كتشوفي عيد مبارك. فيهم les ballons et cetera. Après voilà, vous avez des rayons جفاني. Voilà, هاوليك. هادوما اللي يسكنوا في Val-de-Marne راهو جاي اسمو علي بابا ال magasin جاي في لا Carrefour Pompadour. Voilà, عندكم كلش. كاع les accessoires تاع الحلوه تاع لي تستحقوا. Bon voilà, je ne peux pas tout vous filmer, alors je vous laisse voir. Il y a des produits que je ne saurais même pas vous dire ce que c'est. Voilà. هاوليك نوريلكم كلش كلش كلش. C'est quoi celle-là? Ah, l'origan. C'est des poudres. يعني كل حوايج تاع سوريا، مصر، oriental quoi. Bon هاد الايامات انا قلبت على هذا ما صبتوش. Et puis ici j'ai trouvé hein, les cœurs d'artichaut, il y en a ici. En ce moment c'est introuvable, ما كاش كلش مرقد هنا اللي يحب حوايج مرقدين ولا. هاوليك نورو لكم والروز ومنا، وهاوليك ال rayon كبير يعني ما نجمش نصور كلش. شوفوا لا هبال يعني حوايج تاع يعني في فرنسا واش قلت لكم كاين غير ما كاش غير باباك ويماك، باقي كاين كلش. ها والفلفل والروز poivron séché. ملوخية لغة الترك. Voilà, je vais vous filmer de loin comme ça et pour vous dire pas le droit de filmer les gens. Après, كلش باش طيبين الحلوة، les décorations ici. Je vous dis كل شيء. كذا غير تاع حوايج تاع عرب تاعنا، محمصة، دقيق، الفريك. Voilà كتشوفوا برغوس، فرينة، الدقيق، la semoule de toutes sortes، الخميرة، هاوليك الجامبو، هاو الفريك تاع الجزائر، هاو الفريك تاعنا، فريك d'Algérie 100% naturel. Bon هادو هما رانا نبريباريو ان شاء الله شويه الفال كما يقولوا العيد الصغير ان شاء الله يدخل علينا بالصحه والهنا. Voilà كما راكم تشوفوا رانا نديرو تشاراك المسكر. بدينا ما درت لكمش la recette parce que راهم كاين في اليوتيوب اللي كاينين des youtubeuses يديروا des recettes، donc انا برك نوري لكم. واش رانا نديرو. Voilà، ونوريكم la finale كي خرجوا، ولا جاو ملاح لا ما جاوش ملاح. Voilà، mais la recette c'est facile، على بالكم c'est 3 كيلات فرينه وكيله تاع دهان، شوية ال blanc d'œuf، وتزيدوا ديروا شوية الماء مع ماء زهر pour faire une pâte، وديروا la pâte تاع les amandes. En tous les cas ça s'appelle تشارك مسكر، اللي ما يعرفوش وتشوفوا في اليوتيوب، y a plein de recettes à faire. Voilà، هذه هي، وتقعدوا معنا تشوفوا la suite. A few moments later. صحة فطوركم، راهو اذن كما راكم تشوفوا. اليوم درنا طابله végétarienne. ما حبيتش نوريكم les recettes parce que ساهلين، après الا حبيتو نوريه لكم. هذه une soupe، شريبه بصح بلا لحم، vraiment كي الحريره sans viande. درنا gratin de chou-fleur، درنا des batbouts. Alors y a plein de trucs، champignons، maïs، raisin et tout. درنا une pizza، des batbouts هنا تانيت. كاينه بنتي تحب la viande، donc l'a mis avec la viande، donc on a séparé. J'ai préparé la pizza. درنا des بطاطا، voilà، مقليه، ودرنا une salade et les boissons bien sûr. Voilà، اليوم طيبنا شوية حلوه، ما قعدناش الوقت باش نديرو des plats بزاف، وربي ورحمته. Voilà، انا بنتي بتاكلش اللحم، اليوم جات عندي، donc قلنا نديرو une table végétarienne. Voilà، والحمد لله يا ربي. صحة فطوركم، allez bye bye. J'ai ça, je rappelle que je suis végétarienne, ça n'empêche en rien de faire de délicieuses plats. Voilà، اهلا احبابي. Donc كما كنتو شفتوا، من بعد ما حضرنا شوية كاطو، يعني الفال للعيد، ماشي حاجة برك هكذا باش الطابله تاعنا ما تكونش فارغة في العيد. راك انا ديت بنتي، رحنا les magasins نشوفوا الحوايج تاع العيد. كما راكم تشوفوا، دورتكم هكذا تشوفوا برك شوية les modes en ce moment، يعني ماشي حاجه، راهم يديروا لهم واحد les t-shirts قصار يبان كاع كرشهم. هذه هي la mode دوكا في فرنسا، كلش جاي قصير من الفوق، la mode تاع فرنسا. Donc voilà، وريت لكم شوية برك. كما تعرفوني مانيش حابة نوري الحوايج اللي شريت لبنتي، مانيش حابة الولد الصغير هذاك تاني شريت له الحوايج. درت معاكم دوره ونخليكم تشوفوا تاني الاخر تاع العيد، اخر jour تاع رمضان جوزتو عند بنتي، نخليكم تشوفوا معايا. Voilà، هنايا هذا ال magasin H&M اللي جاي في Belle Épine. Voilà، درنا، voilà، رحنا شوية Zara، شوية les magasins منا. Le Primark مانشيش انا عنده، conseil les filles، parce que les prix راهم زادو، وتاني la qualité تاع القماش laisse tomber، كاع حاجة ماشي شابه. Donc je préfère نزيد عليها ونشري حاجة مليحة في les autres magasins، راهم à peu près كاع les mêmes prix. خليكم معايا في la vidéo. Hello، coucou، هادي غيبة، ça fait longtemps. رمضان هدايا الجريه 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 الجريه، on n'a pas eu le temps كامل، ما قعديش بزاف الوقت باش ندير les vidéos. وكما قلت لكم c'était un quotidien، كيف كيف، نوضي، طيبي، جري، خدمه، شغل، طياب، العيا. انا هذا رمضان قتلني، يعني au niveau du sommeil ما رقدتش بزاف. Voilà، اليوم رانا ليلة العيد، donc je sais pas ولا عندي le temps ندير مونتاج تاع la vidéo، donc il va y avoir des choses en retard بالك، parce que غدوه العيد ما عنديش le temps باش نبوستي la vidéo، donc بالك نبوستيها après العيد، mais معليش يجوا des vidéos en retard. Mais voilà، واش حبيت نقول لكم، voilà، اليوم اخر رمضان، الحمد لله جاز علينا بصحة والهنا، يعني j'étais bien الحمد لله. ان شاء الله انتو تاني تكونوا جوزتوا رمضان هدايا بصحة والهنا. Voilà، اليوم شغل ملي نضنا وانايا مع الدار وخدمت شغل. En plus je suis invitée، parce que ما كناش على بالنا وقتاش العيد، ما على بالناش ولا اليوم ولا غدوه. Donc انا بنتي elle a tout préparé في دارها، حبت دير باربيكيو، حبت نجوز العيد عندها، mais en fin de compte اليوم ماشي العيد، اليوم الحد. حنا في فرنسا c'est le week-end، et donc هي غدوه خدامه، كاع الناس خدامين غدوه. Donc قالت لي maman c'est pas grave، روحوا اليوم العيد il commence le soir. Donc راهو قريب الاذان، راهي 8:30، حنا نتعشاو 9 وشي. Donc راني في طريق نستنى بنتي الثانية تجي هنا، راني في la résidence تاعها وين تسكن. Donc voilà، دوك تحبط ونروحو عند الكبيره. On a prévu manger ensemble parce que غدوه هي خدامه، غدوه يجوا لعندي. Voilà، العيد يخرجوا من الخدمه، يجوا في العشيه، بالك ندير des vidéos et cetera. Donc بالك نصور لكم شويه. Voilà، ديت لها شوية عفايس، درت شريبه اليوم الاخرى كاع. انا ندير مرة في شهر في العام بشربه، خلاص تقرعناها كما نقولوا تاع الفريك. زدت طيبتها اليوم باش هكذا تقعد غدوه للعيد، parce que في العيد ما نحبش نطيب، ما نحبش نخدم الشغل et tout ça. J'ai tout fait اليوم باش غدوه واحد يقعد، voilà، يغافر الناس et tout، malgré que حنا في الغربه، على بالكم ما عندنا حتى واحد، المغافره تكون في التليفون. Voilà، والعباد اللي حبيتهم نحبهم انا، عزاز عليا يعني ولا قراب عليا، ما كاشهم comme par hasard. خويا bon حبط البلاد، عندي خويا واحد يسكن في باري راهو في الجزائر، الاخرين بعاد. Les amis ديالي راهم voilà، عندي des gens ما كاشهم. Donc voilà، قعدوا الجيران ونقول لكم صحة عيدكم. بالك en retard parce que la vidéo هذه je vais pas la poster، بالك غير نجمت نبوستيها، on va voir. Voilà، نسلم عليكم، نقول لكم تبعوا la vidéo هذه ديالي. Je vais vous filmer un petit peu هكذا عند بنتي شويه، مانيش عارفه ولا je vais la coller مع تاع العيد ولا je referai une autre vidéo تاع العيد. نقول لكم تبعوا معايا، نقول لكم صحة عيدكم، عيد مبارك ان شاء الله، وتغافروا و voilà، وما تنساوش الزكاة، تمدوا الزكاة اللي نساو الزكاة، وماشي trop tard، même غدوه معليش. وما تنساوش كما نقولوا تغافروا الناس، ما تنساوش تسامحوا بيناتكم. Voilà، انا l'époque كما نقولوا واحد في الصغر ومنا تكوني زعفان على واحد ومنا تقولي ما نغافروش الاول، ما la prétention كما نقولوا، الواحد يخاف ما داك العبد يقول لك زعما انا طيحت بروحي ومنا، وهي عند ربي هي c'est un grand courage، je vous assure. يعني الانسان اللي يتقدم الاول، اللي يغافر الاول، اللي يطلب السماح الاول، c'est plutôt c'est un courage كما نقولوا، il est courageux. Voilà، donc تسامحوا بيناتكم، تغافروا بيناتكم. واحد الى واحد روحوا طلوا عليه، الى واحد مسكين ما عنده حتى واحد طبطبوا عليه. هذا هو العيد تاع الاسلام. Voilà، نبوسكم ونخليكم مع la vidéo، نقول لكم صحة عيدكم et à la prochaine. Voilà، وقريب الاذان. On est arrivé chez ma fille. Voilà, les salades. Là. Donc, شربة. C'est le dernier jour, donc on a fait حاجة خفيفة. Donc voilà, ماشي الحلوفة حلالة. Les fruits, un peu de frites, حمص, الخبز. ونروح نشوف le chef, qu'est-ce qu'il est en train de. Bon, bah le chef qui nous fait le barbecue. Ah oui, c'est là. Ah ouais. Voilà. Imatimek, toi, mon petit-fils qui me dit Imatimek, mon beau-fils. Ah. Alors là, voilà le barbecue. Je te prends pas en. Tu veux pas passer? Tu veux? Tu t'en fous? C'est YouTube, hein. Voilà, mon gendre. Bonne fête. Bonne fête à tous. Voilà. Bon appétit. Bon appétit. Voilà les brochettes, là, là. Le barbecue, t'as le dernier jour. C'est les brochettes végétariennes préparées par ma fille. Elle mange pas de viande. Ça y est, راهو يأذن. خلاص العيد، صحة عيدكم à tous. Bonne fête de l'Aïd. Bonne fête à tous. صحة عيدكم. Ça c'est la plancha. Voilà. Shorba de Mani? Ah bah c'est gentil. C'est toi qui es bon, mon amour. Attention que tu vas pas tomber, hein, sur ta chaise. Bon ben voilà, صحة فطوركم. رمضان راح يخلينا. Voilà. داروا لنا les barbecues. Voilà. Tiens, même vers Ismaël. Attends, attends. Ils arrivent, ok bébé? Ils arrivent. Elle est froide? Oui, elle est froide, c'est normal. Après Ça, c'est congé, non, c'est pas français. Ah non, c'est la poire, elle est croquante. Tarte aux poires. C'est le poire mâchée. Le gâteau تاع C'est pas les poires normales, qui sont un peu molles, elles sont super croquantes. Tu as pas gâteau, t'es pas obligé d'en pas manger. du tout On ce a que ça fini donne. comme ça, c'est pas pour toi. Hein. Ah, y a pas de cuillère. Il m'a Tomorrow. Voilà, راكم تشوفوا فيا باش نخليكم على la fin تاع la vidéo. رحنا نحوسوا، voilà، نخرجوا الدراري. كما قلت لكم les hippodromes de Vincennes كل les semaines et tout ça كاين des thèmes. هاد le thème c'est Brésil et tout ça. كاين الدي جي مع ال soir دايرين les danseuses. نخليكم تشوفوا تبعوا هاد الاجواء الحفله. فرحنا شويه دراري بالخرجه. بنتي عطات لها دراهم. ال deuxième اليوم تاع العيد، deuxième jour تاع العيد راحت la foire تكون مع اختها دير les manèges. اقراو مساكن نفرحوهم في هاد الايامات العيد. نخليكم مع هاد la vidéo تشوفوا، ونقول لكم الى اللقاء. ما تنساوش ال partage و commentaire وديروا j'aime. ونقول لكم الى اللقاء et à la prochaine، على خير. Là, donc c'est pour ça que je filme là, parce qu'il y a la foule là-bas. Donc du coup, bon, voyez les danseuses là. Vous voyez les danseuses là, il y a les danseuses, il y a un DJ, et puis vous voyez le stade qui est magnifique, hein. Stade de course. On peut l'applaudir, le voilà. Tu prends la photo, bébé? Allez, vas-y. Bah, vas-y. On peut le prendre à la maison? Ouais. Voilà، هاي ليك العيد تاعنا كيفاش خلاص. نقول لكم ان شاء الله عجبتكم هاد la vidéo. راكم تشوفوا بنتي راهي تشطح، هذه هي la tenue تاعها تاع العيد. Voilà، شريت هاد la veste بيضا من عند Zara، le pantalon classique من عند Bershka، و le haut تاني شراتو من عند Bershka. Voilà، ها وليد بنتي راه يشطح مع بنتي، راهي عيانه مسكينه، خرجت من الخدمه. Voilà، نقول لكم الى اللقاء و à la prochaine ان شاء الله. Bye bye. Bah oui. Fatigue après, non؟ Ça avait beau. Non mais je veux dire, j'aurais pu rester s'il y avait de l'ambiance.